نار باردة. اجتمع الناس وقالوا: ماذا نفعل؟ إن إبراهيم كسر الأصنام وأهان الآلهة. وسأل الناس: ما عقاب إبراهيم؟ ما جزاء إبراهيم؟ كان الجواب: حرقوه وانصروا آلهتكم. وهكذا كان. أوقدوا نارا وألقوا فيها إبراهيم، ولكن الله نصر إبراهيم وقال للنار: يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وهكذا كان. كانت النار بردا وسلاما على إبراهيم. ورأى الناس أن النار لا تضر إبراهيم، ورأى الناس أن إبراهيم مسرور، وأن إبراهيم سالم، ودهش الناس وتحيروا.